بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم إني أسألك يا الله يا الله يا الله بلى ولله أنت الله لا إله إلا أنت الله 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 ولله أنت الله لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم. اللهم هذا لك ومنك اللهم إنه فداي فتقبله مني يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا مسبب الأسباب سبب لي الخير لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سلام قولا من رب رحيم. سلام على نوح في العالمين. سلام على إبراهيم. سلام على موسى وهارون. سلام على الياسين. سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. سلام هي حتى مطلع الفجر. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم إني أسألك يا الله يا الله يا الله بلى ولله أنت الله لا إله إلا أنت الله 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 ولله أنت الله لا إله إلا أنت يا حي يا قيوم. اللهم هذا لك ومنك اللهم إنه فداي فتقبله مني يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث يا مسبب الأسباب سبب لي الخير لا إله إلا أنت سبحانك
إني كنت من الظالمين سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على الياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر